الله يا رب، هذا سعد اللي تولد ولادو وتكبرهم. هذا هو سعد الهجاله. واش بقيت نبغي الهضره؟ هذا هو سعد الهجاله. واش عطا الله. شقايوس. الله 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 الله. اش تحسي؟ الله يجيب لك الشفاء. شوفي، انا راه بغيت نديك دابا لعند الطبيب. والطبيب قال لك خاصك ما تخرجي من الدار تسيني واحد الوراق. ها ما تخلينيش نضربك فيما يرضي الله. وعلاش مخرجني، مكلفطني، مخرجني زيدي، انا غنوريك، زيد. باش مخرجني بشراوطي. زيدي هنا، وقفي شماك شوية عليك. انا غنقعد، هادشي سال بيا الحال، دير لي هاد الحالة مزيان تبارك الله. جلسي هنا. قاعدني نسعى، قاعدني. جلسي. انا غنقعد. تعرف شي حرفه؟ انا نقعد، انا نقعد خالتي. شدي هاد الدريري هذا، هذا راه مونيكا، راه ماشي دري. عرفتو. شنو اللي راسو؟ شتو شتو. درقي. شتو شتو. غتريحينا، اللي غادي يعطيك درهم واللي جاي يعطيك 20 درهم، وقولي لي ما عنديش باش نعيد، الحولي جاي وعندي اليتامى وعندي الدري الصغير وكل شيء يبكي عليا. وفي العشية غنرجع عندك هنا، لقيتك جامع المؤونة وجامع الريالات غادي نديك، ما لقيتكش غنخليك هنا تباتي في الزنقه. الصباح يوم في الدار. اودي خلي على الله وصافي، كب لك هذا. لا وليدي، راه كتنفخ ليا مصارني، كدير لي الكاز. انا نكب لك امي مشى واحد شويه، هات هي واحد عنده les gaz، ديري مع هاد القضيه. هاتي امي مشى، خلوك بلا مناضه، حنا نشربو، تشوفي، هات شوف باش تبردها. نقص من الكاز. برده ولا تبردي فيها تاي. حنا نشربو، تشوفي فينا. سد القرع، سد القرع. تسناو القصريه تجي امي مشي. واخا، وسد القرع وليدي باش ما تفلتش. يلا بسم الله. حيدي حيدي الكاس امي مشي باش تقرب من القصريه. الله الله. انا قولوا لي واش قاعد اليوم صافي كاع ما مشيتيش تخرج من مالك. يلا قولوا بسم الله، قولوا بسم الله. تبقاي هازه ليا الهم ولا فيها ليا. وقلقتيني، شفتك ما شفتش على هلوانك. والوالدة هاد الايامات الخدمة قلالت ونقصوني انا وشي دراري، ما بغيتش كاع نبقى نتحاك معاهم ولا شي حاجه. صافي راك عارفه، الا مشيت تبقاي تشاديش معاهم ولا مبركيني في خطره. ملي كتجي الدقة كتجي المرة تما. ما شاء الله. الخضرة كلها اللي في الثلاجة ما بقاش داكشي. لا ما اله بقاش الا الله محمد رسول الله. اودي خلي على الله وصافي. الوالدة انا راه جيبي راه خوا، كاع داكشي اللي عندي راه قديت بيه وتقديت. عرفتي دابا راه كنحس براسي. جيبك خوا والثلاجه خوات. يكون خير ان شاء الله وليدي، يكون خير، يكون خير. ولكن فيها واحد خير. البركة ديال الوالد عندك ديال la retraite، راه شديتها البارح واحد 46، غنعاونك فيها وليدي، اش غندير؟ ما عندي ما ندير. والمرحوم الله يرحمه خلى لك تيا باش ديري وتقضي واش غندير؟ ملي كتشوفي ولدك كيتالم راه غادي تعاوني. ايوا حتى انت وصافي. ملي غتكون تحتاج شي حاجة ما تخليهاش. ما غاديش نخليك بلاش. الله يحفظك ليا امي مشي لا يخطيك، واخا انا راه حشمان منك والله العظيم. كان شي ولد يحشم من امه؟ راه ما انا ما قلتيها لي، انا اللي ما غتقولها عندك شي حد اخر غتمشي تقولها لي اللي ما غاتش كيهمك. ويلي نبيل، راه ما وقفتش معاك امك في هاد الوقيته امتى غتوقف معاك؟ وعاد زيد انت ملي كيكون عندك راه صاير منك كلشي منك، ما فيها باس الا تعاونات معاك. بصح وليدي راه خاصني نوقف معاك. لا لا، شوف امي مشي، انا راه نخدم ونهزك بسناني، راه خاص يكون عندي امي مشي، يكون عندي راه ما تخصكش معايا شي حاجة. عارفه اللي كاين. السي نبيل راه ما يطمعش فيك، راه هو ملي كيكون عنده راه هو كيقضي، هو اللي كيتقدى، هو اللي كيجيب كلشي. عارفه ما غيطمعش فيا، ولكن راه ملي شفتو في ازمة راه خاصني نعاونو. هادشي ضروري منه أمي. ايوا واحد البركة قلت لك راه يلاه شديتها الله يحفظك. البارح وجبتها. بسم الله. بسم الله. يا بسم الله وليدي. باش تجيب الفلوس جديدة امي. في البنك راه كتخرج جديدة. ما بقات فين بركة شابه. ما حد الفلوس كتبدل وهي كتمسخ. ها كتشي واحد شي بركة باش تاخذ داكشي اللي خاصك. وانت زيدني. وصافي. وصافي. شوفي، خذ داكشي اللي خاصك. غنتقدى كاع داكشي اللي خاص، ونتقدى الخضرة ونتقدى كاع الزيت والسكر، كاع داكشي الخاص كامل غنجيبو نحطو. وخذي داك البيجامه اللي كنتي وريتيني. شي حالتي كي هي والصويك والصابو، والوالدة الا كانت باغا شي دوينينات ولا شي حاجة جيبي لها. جيب ليها دانونات ونجيب لها كلشي. يلا تغداي تغداي. بسم الله. بسم الله بسم الله. طيب. ايوا هذا نهار زين. يلا. سالم. ودوقا وقولي لي كي جاك الكسكسو. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. لكن كاين المعنى، الله يعطيك الصحة. الا مراتي ساهله تقولي لي جيب لك العروبية، يا مدينيه طيب كلشي، العروبية طيبة الطعام هذا. تبارك الله عليك. هاد العروبية راه ما بقاوش ساهلين. الوالدة الله يهديك. ويلي ويلي تتياي، والله لا حشومه عليك. صافي شديتي مرت ولدك ونسيتي بنتك. واش انا راه بنتك تيطلع عليا بركي معايا واحد السيمانه، واحد جوج، واحد الشهر، واحد الشهرين، مالك اش غير بشالك؟ واش غتونسيني انا بوحده وحدانيه؟ ايوا صافي، تنعاود نعيط لك. صافي راه جا صهيب نيت نحط ليه الغدا وباش ما كندوي معاك، وتهلاي في راسك. يا الوالد الله يعاونك، سلام. دوي مع امك. سلمات عليك. سلم عليها الخير. والله الا سلمات عليك، قالت لي راه صهيب عزيز عليا. ولا ما كتجيش. وراه ما نسمع مرت ولدها، وولدها عزيز عليها ولد، راك عارفه. عزيز على ولدها. واش غدير تخوي دارها؟ دارها هذيك. عزيز على ولدها، وولدها عزيز عليه الفلوس وغيبقى غيشحط لها كلشي. الميمه ديالي راه بعقالها كاع ما يبقى يخربق لها على راسها، ما لا دير معاها حتى هي شي حاجه، رزق راه عايشه بيه. شنو ديال الله يجيبك على خير، راه تي على بالك. ايوا باغا باش تشد ليا القوقه في راسي، صافي خليها منها لولدها. راه ما كنديرش القوقه في راسك، راه غلجها غيضربها هو بوحدو. هذاك شوية الانترنت اللي كتشد مع الوالد، مناش كتشد مليار، راه مع 40 ومع 46 ومع شحال. 40 و40 تي سهلتيها، لقيتيها تي بهاد 40، لقينا حنا العيد جاي اش غنديرو به؟ وين اسكت والله العظيم راه نفكر فيه. فكري فيه، تلقاه هو شاد متكلي على كلشي، يا راه ما تقولش لي لا. هي راه ما تقولش لي لا، وكتضعاف ملي كيدوي معاها ويبدا يقول تلحمس عليها وتولي ملبداها قدامه. وانتي دايرة بحال الهويعه. الو امي الو، وما نسولش فيها ولا نعس الشيطان. وسولي فيها ومن كريره وهريره. ايوا راه كيقول لك صله الرحم، والديك راه ما خيكونوا حمير حاشاك ما تركب عليهم. قلنا لك صله الرحم، ولكن انت راه خاصك تاخذي شوية الخبز. خبز وهو كلام مع راجلي في دار راجلي، بغيت نمشي ناخذ من عند مو نجيب لك ونعس الشيطان تتا. كندوي على خبز اخرى، هي كدوي على خبز. اش من خبز؟ اشرح ليا. اش من خبز؟ خبز الدار ياكل البراني، ما فهمتيهاش هادي. امك هو يجي يجمع كلشي. دابا ما نقدرش نقول لها حتى كلمة صراحة، ما بغيتش نقجر عليها وما بغيتش نجرحها. وانتي اش نقول لك؟ انت كدير راسك ما فاهماش وانت راه فاهمه. انا غنوض نمشي نتكا، حطي لي نتغدى راه فيا الجوع. واش غتشكر وتغدى دابا؟ اختار وحده. بجوج. ما جات ليه نوضوها ثاني. والله الا الشقة ما تيساليش، وهذيك حتى هي شاده ليا الركن وحتى طلعت تجمع ليا مع الجيران بحال انا عدوتها. شنو بغيت تهضري راسك؟ سير ما كاين وصلتي بهذا الشيء تشتي البرمة مصلحتي ولا فاهم؟ بانت لك غير هاد البرمة باش كاد الكركور ديال الماء اللي غسلت. مالك؟ شنو هو هاد الكركور ديال الماء؟ ما هادشي كله حطيته غسلته، كل ساعة ماما داخله الكوزينة هازه طبسيل فيه شلاضه، هذا طبسيل فيه الزيتون، وتحط ليه في الصالون، وبقيت انا مقابله غادا جاية بحال وهي بحال طوم وجيري. اش غندير لك انا بالسلامة؟ وخويا قول لها تعاون معايا. تعاون معاك؟ إيه. قولي لها تقسم معاك الصبر. انا ما نقولش لها، قول شاك لها عارفه هي كي دايرة، رجليها ضارينه وما كتقدرش توقف. على انا قلت لها هزت الطحين طلعي لي السطح، انا راني قلت لها غير تعاوني. مليح. يلا دابا دورتها في راسي تفكرتي. شنو؟ هضري بشوية دابا تولي سامعانا. حنا باقا السيدة ما درنا منا والو، باقا ما خدنا منا فلوس، خاصنا نتمسكنوا منا نتمكنوا. بصح عندك الحق. شي جويله عطات هذيك البركة. صراحة جات في وقت هذيك البركة، هذيك الألف اللي عطيتيني، والله نمشي نقاد بها حالتي ومصاب ماشي مشكل. ما سمعات خاص القضية وداك الشيء. السيدة ملي بانت شافتني عطيتك الريالات قالت لك هاك سيري تقدي خذ داك الشيء اللي عجبك، بقات مخرجه عينيها. اش غيجيك مليح؟ خاصنا نبدلو مع طريقه التعامل كثر، نزيدو نتحبوا معاها ونتمسكنوا فيها نتمكنوا. راه باقي حاس بها، باقا ضاربه الباكيه تحت منها، راني عايق بها. خويا واحد البزطامه شاده في عبونه ما كطلقوش. شوف. بغيت غنطيح عليه شي نهار والو. سيدي تمسكني منا وتهلاي فيها، خلينا نزيدو ناكلو منها. الا مشينا تقباحينا معاها غتصدق لاله مولاتي غادا هازه حوايجها وغادا عند اختي، وتولي اختي هذاك الراجل عند راني عارف واش لابي يدي كلشي، وخلينا حنا جالسين على الدص. والله الا وليت صيفطنا للزنقه. كملي شقاك وصايبي لها شي بريري ديالها شي، خلينا نجمعو معاها. انا نصايب لها براد ونحط لها داك الفقاس اللي خازناه اللي فاقساني به، غادي نحطو لها. يلا سير انا جاية عندك. ونبيل ووليدي ونبيل اعتقني يا ولدي ونبيل ونبيل واعتقني يا ولدي اعتقني. شوف تبان لي كتنيلها كي تدخلي عند حتى السيدة. لا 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 دخلي عند السيدة شي لا درت لها والو. دابا حيت كيطلع لها ال tension بزاف، زدت لها شوية الملحة ويفعل. ما عندكش قلت لها الصقعه. ما تخافش درت لها داكشي بالعبار. غير هو سير قبل توقع لها شي حاجة. عرفتي اش غيجيك مليح؟ غندخلو انا وياك. ضروري انا وياك. انا وياك. غنقدم معاك. والوالدة. خالتي مالك خالتي؟ مالك خويلتي؟ بلاش المهم انت كي بقيتي؟ جلسي جلسي. الله يا خالتي الله. والوالدة كي بقيتي شوية؟ باش كتحسي؟ وين انا خالتي؟ وين وين باش تحسي؟ الله يجيب لك الشفاء. شوفي انا راه بغيت نديك دابا لعند الطبيب. والطبيب قال لك خاصك ما تخرجي من الدار تسيني واحد الوراق. الطبيب قال لك خاصك تسيني واحد الوراق حيت حنا ما بغيناش ندوك للسبيطار ديال المخزن. بغينا نديو clinique وتجي l'ambulance تهزك من قدام باب الدار. يلا حاولي كابري على راسك وتقعدي شوية باش تسيني لينا. تسيني ملي كلام معايا. ها شوية ميمتي، ها شوية. كاف نوض ميمتي نوض. هاتي. مسكينه خالتي بقات فيا. هاتي هاكي. سيني هنا سيني هنا. سيني سيني سيني. بلاتي نقد لك السيلو بلاتي. سيني. شوف شوف. ها عاودي عاودي. هادي هادي. عاودي وحده اخرى. صح ميمتي صافي. هادي ديال صافي. صح ميمتي راه داك الويده البوسان. الله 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 يخليك شوفي. لينا. هاتشي ميمتي ارتاحي، انا نهضر مع الطبيب دابا، غنعطيه الوراق باش ناخذ لك ال rendez-vous وغنجيب لك دابا الدواء. صافي. يلا ارتاحي ليا. شوفي ديري لك ديالها. يلا نوض نبي نوض. اخيرا وصلت لك دابا. الطبيسلات كلشي غيتبدلو، كلشي غيولي داكشي جديد. باش نصايب لراجلي واحد الرفيسه. لا ندير ليه دجاج محمر، دجاج محمر انت ولات الخير. الربيعات اول الحامض فينا هو كذا نجي عندنا صاوبو الدجاج سيدي وبلاتي بلاتي. هي درتها شحال دابا صاحبتي شوية. السيدة غتموت، علاش توصلوا لنا حنايا؟ تتموت من السالة ديال الرضا تقولها ليا. فراني الفراري ما امكش عندها، امك راه جالسة. كانت هنايا. والله يا اختي احشم ما حشمت. حشومه كاع. حشومه مني ديري يدي في جيبك. ما كيبقى شي شوية شوية. شوية. مالك ضربتي عليا بحال الرعده؟ مالك اختي؟ اختي انا مخلوعه ما فهمتش انا مالكم جايين مخلوعين، وخالتي راه بخير ما شاء الله عليها. mais خير ما شاء الله، طالقه علينا الشعر ومعكره الفم تقولي غدا حاضر العرس. ايوا اختي مالي رانا بخير انا وعدوزتي. علاش راه يلاه ناضت ليا الله يخليها لي وطول ليا في الله عمرها. يحفظها ونجاو. بقيتي تعكري وتسوكي عليها خليني بالفوقات. صافي خالتي كي بقيتي شوية؟ شوية راك شنو باش وقع لك؟ قولي شنو وقع لك. طاح لي طمسي بنيتي. شتي مشيتي لا طبيب لا والو. جابتي كاس ديال العصير ديال الخيار. والله يجيب اللي يقول الكلام المعقول. ها انتم سمعتوا كلشي بودنيكم. وانتي طلعتي la tension هبطتي ليه. اش غيدير؟ شتي فينا الطبيب فينا الدواء فينا. اهلا اهلا، السلام عليكم. سلام خو. بخير. هاني. شي مزيان الوالدة، انا جبت لك الدواء. جبتي لها الدواء الله يخلف عليك. بغيتي تمشي تدفنها وديها للمقبره، علاش تعيط عليا انايا؟ انا ما استيقظتش الخبر، بقى في الدار غفلون انايا. شوف انا غنعيطوا لينا صاحبي. كون ما كنتيش باغا تبقاي في دار غفلون كون راك جيتي عند امك وهزيتي لها القفه وجيبي لها دانون والحليب ومحمله ومتقله. فين ما نعيط لها نقول لها جي عندي بركي مع دار بنتك، لا تقول لي لا دار ولدي وداري حسن ليا قابله له بالي. كون بغيت تكون بركة معايا ما تبرك معاك. انا عارفه اش كتسوى. بلا ما تبرك معاك جي محمله ومتقله تي وراجلك، تي راجلك جايباه معاك جاراه بجنبك، ما تجيبهاش حتى نسيطرة الحليب ولا انا مخلوعه على امي بقى لي الحليب، بان لي الحليب حتى مسطي كتبان ليا حتى ما عندك السوق. باقا عندك هذيك السلسلة اللي في السطح؟ مال السلسلة انا طرطينا؟ لا حبيبه ديالي، حيت فين ما جي جا راجلك والله ما قدي بديك السلسلة اللي عندنا. جاي راجلي حاشاك ولا لا يحييك لا يحييك وطول الزمن على عينيك. انا سي سؤال كيتقلق. وانتم دخلتوا في الباب ما كاينش رعده وكلشي باغي يتلاح عليا وما هضرت مع شي واحد. والرعده ان شاء الله ضربك ان شاء الله نمشي قبيلتك. دابا انت جالسة في داري احترمي راسك. دارك؟ احترمي راسك. ها داري تسمعوا. بقى عندك هذيك البراكه ديال داك المشركة اللي عندنا. oui تشي وراه خاصة بصح ما ايوا راه المش محبوب عند الناس كيطلبوا. سيدي الا كان المش ولا الكلب نتوما راكم جايين عندنا لدارنا، احترمونا واحد شوية. كيفاش دارنا؟ نتوما راعيو يا وليداتي، راعيو يا وليداتي كاملين، راعيو راعيو الله يهديكم. راني مريضه ما تزيدوش عليا بالعصا. بركة بركة يلا ال tension طلع، يلا رجع تقاد. قالت لك الصح. راعي امك شوية صاحبي، دوك تصيفط الروضة مسخوط الوالدين. شنو هو انا بحالك غنصيفط با امي الروضة؟ امي راه عزيزه عليا، على انا كاع سخيبات على الدرجة. كون ما كنتيش ساخي بيها كاع ما دير لها هاد الحالة وطلعوا لها ال tension. انت وهاديك المراة عندك باغا تكركب الروضة. شناهي المراة عندك تركبها الروضة؟ جمعي فمك واحترمي راسك ولا غتشوفي واحد الفصل اللي عمرك في حياتك شفتيه. هادي كتقلب عليا هادي. قلب عليك ما كاين شي مضرب كبير. حجب الحال. هنيوني دابا هنيوني خالتي، جدك شي طبيب ما جاب لك طبيب ما والو؟ جاب لي وليدي شي وريقه قال لي انت كاع الطبيب سنين. طبيب سنين؟ كاين شي وريقات؟ لا حيت دابا انا ما بغيتش ندير على الطبيب عادي. ماشي اخويا الله يسهل لك. سكتي خليه يكمل، خليه هو يكمل. لا ما غيكملش هو، سكتي هي يا مريم. غتكمل سينات على وراها. قال لي هو الطبيب قول لها تسني على الورقات. بغيت باش تشد لها ال rendez-vous في clinique. علاه ال rendez-vous كيسني المريض هو اللي كيسني؟ كاين شي طبيب كيقول لك سير سني الوراق وجيبها. وانت شك وليتي كتدخل معايا في امي. انا ندوي خليه هو. نبيل. انت في راسك ندوي مع خويا. نبيل ما بقى ما يتخبى، كاين شي مشكل؟ الوليدة ماشي مشكل. مزيان نيش ملي جا هاد المجمع الزوين، هاد المجمع الاحباء الكرامة، باش كل واحد يزيد بالمناسبة ديالو غادي نقول لكم قولي. هذيك الوريقات اللي سينات الوالدة راه ديال الدار. الى دار. دابا انا اللي وليت مولا الدار هادي اللي جالسين اللي فيها عجبو تشوف. الحال يجي ضيف ولا ما عجبوش الباب يفوت جمال خلاوه بمسألة. سناء قولي نصب لي على خالتي، راه نصب عليك خالتي. كيبان ليا واقيلا غادي غنريبوا الدار كاملة. ولا ريب. الصالون غنديروا ولا ريب، ولا ريب، الله يريب لك القلب. كيفاش ريب؟ انت مع من تشاورتي؟ راه دار انت، انا دار بوي هذا. كانت دار باك، اما دابا دار ولا بوي دار هادي. نبيل. ياك. اييه. كتبتي لهم وانتي؟ وانا ما عارفه كل شيء. بنيتي، انا ما عارفه. قانونيا أنا ما عارفة وسجل بنيتي. وحفظ. شوف انا كندوي معاك. شرا الشلابي عندكم لا ما هذا. تستقدري مع شي انا حاجة. قلت لك شلابي عندكم هذا وقلتها لك. نبيل. نبيل. دابا راه كتعرفوا. نبيل. ساعة اخرى عفوا. نبيل نمشي نغسل الدجاج حيت باغا ندير لك واحد شي غزاله. مريم. المهم شوية جري لي مريم. الدار. مريم يلاه زيدي نمشيو نوضي بحال. لا سير تا نوض غادي مريم غتسمعك. بديت ساعة اخرى. مريم ما عارفه والو انا بنيتي، ما عارفه والو انايا. قال لي الطبيب، قال لي الطبيب راني درت الطبيب. ارتاحي باش ما يطلعش لك ال tension، انا غنعطيك الفانيد وغتولي بخير. بغيتك غير تفكري معايا دابا الا درت بيت النعاس هنا الصالون كيجي غير بالليل. نعم يلا يلا. اني جاي اني جاي. الله يعطيها اللقوه العسريه وصافي ممتدي دي في عيلك. انا ما عارفاش بنيتي، ما عارفه ما ندير. انا كنت ميته بالسخانه، جاب لي ورقة قال لي تسنيم راه الطبيب قال لك اللي يجيبهم. هادشي اللي درت. قول بك مهمتي صافي ضحك عليك في اخر ايام كلشي تسني لي في الوراق ما عارفه ديالاش. واش غنقول لك مهمتي؟ خليت لك الراحة مع وليدك، انا غنمشي نتبع راجلي حيت غيدوم ليا غير راجلي. وسيري بنيتي سيري. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. مريم مريم. نعم انا مالك؟ جاكيتي فين هي الكحله؟ ما كاينه تما. تجي قلب لي عليها، غنمشي نزيد نغبر كمارتي. دوز هكا دوز هكا نقلب لك. فين حطيتو؟ جوج انا نبقى مقابلك هنا، باغي نمشي نتوضر، انا باغي نغبر كبارتي انا. ماشي صاير. باغي نمشي حيت انتي هوية محلولة. باش بغيتي ندير هادشي اللي وقع على وقع ديال الله؟ مناش بغيت ندير انا باش نتقاتل مع خويا؟ قاتلي مع خوك، ملي كنت كندوي معاك المكلخه، ملي كنت كندوي معاك وكنحلك في عينيك. وديك الساعة كنت مشيتي هزيتيها وجبتيها عندنا باش معنا في الدار، بقاو تيلعبوا عليها العشرة كيما بغاو في دارهم. امشي انا نهزها، انت اللي امك اللي خاصك تمشي تجيبيها، نمشي انا اللي نسيبها. وي انا نسيبها في مثابة ولدها تما تبراني. نوضي يا نوضي وسيري دابا يقلب على كبي على كرشك الماء. بس فين ما بقيتش انا بنيت حتى بارك عليا اللي فيك فيني، بارك علينا ما عرفتش ما تبليت. الله يرحم لك والدي، الله يسهل عليك. حيت ما كتصنطيش راسك قاسك اختي كتصنطيك وراه وصلتي داكشي اللي باغا توصلي ليه، الله يغبر لك الشقف. الله يا ربي، الله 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 يا ربي. هذا سعد اللي تولد ولادو وتكبرهم. هذا هو سعد الهجاله. واش بقيت نبغي الهضرة؟ هذا هو سعد الهجاله. واش الله شقيوس يا ربي، الله الله الله. واخا انت الله يهديك، انت كررتي انت ساكته silence. ايوا راني كنكرر كاش بغيت حتى من التكرار. وا تتشقى كديري الضجيج بدنيا الرومي. شوفي ها انت سمعي ملي تسالي. شواتي درت هادي. وانت خالتي ملي تسالي قلت ليه جمعي معاك هذيك الكوزينة ودوك الطباصل ديال الطوس، ما تعلقيهمش تولي مطيحه ملي نولي انا وياك شديها. راعي لي شويه، راعي لي شويه. وانت راعيتي ليه باش راعي ليك؟ راعي لي شويه. والمهم تقاي فيه وجه الله، تقاي فيه وجه الله. ثقافة وجه الله. يرحم انتم. اجينا اجينا داك الشاب. اجينا زيدي. عرفتي كون دخلتي شوية كون سمعتي فما شيبو. سيري تسخري. هادشي زيدي، اجي تي واقفة عليا، زيدي ريحينا، بغا نهضر معاك. هاني حداك. دوري ريحينا، دوري جلسي. حموتي موتي. بركة من التبوحات. موتي موتي حموتي. اش كنتي كديري؟ كتحفظي، كدرسي؟ وليدي كنجفف. كتجفي؟ انت شد. نوضي نوضي زيدي قربينا. حموتي، اش عندي الجهد وليدي. نوضي المهم تقربينا، بركة من التبوحات، جلسي عاديه. انا قاعدة وليدي، انا قاعده. تبوحطي علينا. انا وليدي، انا لا لا. انت ما عارفاش هذيك راه ولفات العكز، ولفات نوض نسد داري سد داري وتخلي لاله سناء تشقى عليها. دابا غاديري في بالك واخا تبوحطي حتى للصباح، والله ما كتنهزولك الا غادي تشقاي من الكوزينة للحمام لبيت النعاس البيت الاخر البيت الاخر، ما غنحنش فيك حتى عمرك ما حنيتي فيا، ياك كنقول لك. ايها مراتي العزيزه، ترتاحي ليا وهي تضرب شماره. ياك وليدي، هادي هي تربيتي وليدي. صافي قضيتي فيا حاجتك وليدي، ما بقى فيا غرض، ودير فيا كي بغيتي وليدي، راه كدير ليا غيديروك وليداتك. شوفي زمي فمك، ما تبقايش تقولي لي ولادي ولا تجبدي لي ولادي، ولادي ما توصليهمش، ولادي انا غنربيهم، ولادي غنقد بهم، ماشي بحالك انتيا عمر عليا الدار الخاوي. نسى الموضوع، سمعني راه الثلاجة راه خوات والبوطه قريبه تسالي، وانت عارف راه ما كاين لا مدخول لا والو، وعاد هي اللي كتحل فمها وتتهضر، ما كاينش معاطيها انا اربعة الحيوط. طوينقات اللي كانوا عندك فين هما؟ داتهم بنتها. عطيتهم بنتي. شتي؟ عايشين من بنتك؟ عايشين من بنتك وجالسه لي انا هنا تاكلي وتشربي لي بالخبز، ها؟ شنو غنستافد منك انا دابا؟ صافي وليدي، ما بقى فيا غرض، ما كاين ما كاينش. حتى هي عطاتها لها. عطيتها. شوف bracelet، bracelet تا عطيتي لها. لا ال bracelet ما عطاتوش، ال bracelet انا اللي ديتو البارح. ياك؟ ما عرفتش انا حاطه. صافي راه السيد قال لي ترجع عندي. صافي. شوف عرفت غيجيك مليح. شنو وليدي؟ الدار صافي تكتبات في السمية، الدار راه ماشي حنا غنبقاو ناكلوا الدار ونشربوا الدار ونرقوها في الدار، الدار راه جالسة في الدار، رانا عايشين فيها وباركين فيها. اش غيجيك مليح؟ نوضي سيري بدلي حوايجاتك وجمعي لي عندك شي حوايج قدام، نوضي يلاه غنديك واحد البلاصة زوينة غتعجبك. صافي وليدي، تحلبس ليا، تحلبستي ليا، تحلبستي وتفلتي حتى درتي ما بغيتي، صافي نوضي جمع حوايجك. شوف كنعرف حوايجك. لا ما كاين لا جفاف لا والو، نوضي جمعي حوايجك غنديك لواحد البلاصة زوينة. هاني غنوض. غنستافدوا منها كاملين. هاني غنوض وليدي. ودابا انايا غنجي في الكوزينة، شو حالتي؟ يلاه بداو كيديا كيتنقعوا. وصافي خلينا نمشيو نتهناو منها بعدا، عرفتي فين غنديها؟ اش بان لك فين؟ فين بلاصة نتهناو منها؟ ماشي حاجة يكون فيها مدخول. شي بلاصة غنتهناو منها مابقاش نشوفوها. شي بلاصة شي دار العجازه. وانا غنفكر مزيان بعد كاين شي حاجة احسن واقيلا. ياك؟ يلا طحت على واحد ال plan كيديروا واحد خونا صاحبي ترى كيدخل الفلوس كحلة. المهم انا غنوض نلبس جاكيتي نوض نديها بيناتنا تليفون. جيب لي معاك الساندويتش ديال يلاه بالي تانك عقروشه. نبيل، جيب لي معاك ساندويتش تاكو صافي. فهمت هاد الشيبانيات العقروشه هادي ملي قلت لك لبسي حوايجك لابسه لي حوايج نقيين. وانا قلت وليدي ملي غتسمح فيا، قلت راه نلبس حوايجي اللي ما نخليهم. سمح فيك؟ اي حسيت بك. غنديك ولا غنسمح فيك؟ ماشي غنديك دار العزازه. دار العجازه؟ فكرت مزيان ولقيت براسي باقي باغيك وباقي محتاجك. وصافي انت قضيتي فيا حاجتك، عاد كتبت لك الدويره، كتبت لك داكشي اللي عندي، الرويلات اللي عندي عطيتهم لك، صافي غدير خرجني غتزابطني محشوماش. كتبتي لي الدويره؟ اش من دويره؟ كتبتي لي دار ما ساوياش شي 20 مليون ولا 30 مليون، برك كدوي عليها مراتي راه ما قنعتهاش هذيك الدار. اش كتسمعي ولا ما وكما كتسمعيش؟ كان راهي مستورة فيها. زيدي وسكتي. اش نزيد؟ هاني غنزيد نسكت حيا. هاني ولدكم. اللي ولدنا؟ هاني ولدكم. انت علاش ولديني انا ملي ما قعدتش بيا؟ سمعيني مزيان، باقي عندي بك الاستفادة وباقي عندي بك الغرض. اش من غرض باقي عندك حتى ندير بيا؟ داك اللي عندك خديتيه، اش بغيت ما تاخذ ثاني؟ اش غتاخذ مني ثاني؟ ما قعدت ما تاخذ مني. ما خديت والو، هذاك الشيء اللي خديت ما قادنيش وما كافينيش، امراتي ما قنعاش. عاد دويره وداك الشيء اللي عندي خديتوه، واش باقي باغي تاخذ مني؟ الله يجعل سيدي ربي ياخذ لك الحق. وراكي قال لك الدين تدان، مازال ولادك غيديروا لك داك الشيء اللي درتي ليا، وعقل عليه وانا قلتها لك. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، ما كنبغيش ندعي لك اوليدي. وصافي دابا غادي تقولي لي حسبي الله ونعم الوكيل عندك فيك، غادي الاولاد، نشد، غادي عندك ندير لك الشوار. الاولاد، عندك الزنقة. الاولاد، عندك الاولاد، وغيديروا سمعيني اش كيما غنقول. درتي غيديروا لك. سمعيني راه ما غنديك لا خيرية لا والو. ها ليطمئن قلبك. ها ما تخلينيش نضربك فيما يرضي الله. وعلاش مخرجني مكلفطني مخرجني مخرجني؟ زيدي انا غنوريك، زيدي. باش مخرجني بشراوطي. زيدي هنا وقفي شماك شوية عليك. انا غنقعد، انا غنقعد. هادشي سال بيا الحال، دير لي هاد الحالة مزيان تبارك الله. جلسي هنا. قاعدني نسعى، قاعدني. جلسي. انا غنقعد. تعرف شي حرفه انا بعدا. نقعد، انا نقعد. شدي هاد الدريري هذا، هذا راه مونيكا، راه ماشي دري. عرفتو. أشنو اللي راسو؟ شتو. درقي. شتو. غتريحينا اللي غادي يعطيك درهم واللي جاي يعطيك 20 درهم، وقولي لي ما عنديش باش نعيد الحولي جاي، وعندي اليتامى وعندي الدري الصغير وكل شيء يبكي عليا. وفي العشية غنرجع عندك هنا، لقيتك جامع الماؤونه وجامع الريالات غادي نديك، ما لقيتكش غنخليك هنا تباتي في الزنقة. الله عاد سير اوليدي سير. سمعتيني ولا ما سمعتينيش؟ سمعتك وفتك ليه، سير اوليدي سير. يلا ما تبقايش تخرجي بعينيك، الريالات لا، اللي غيجيو عاد سير. مرحوين حتى غيجيو. سير. باقيين. باقيين؟ باقيين ما غيجيوش. وهذاك 46000 راه ما تحيديش منا ريال. الله وعسير. والله ما نعتقك. سير تلقاني عاد غتاخذ ديك 46. وانا نقول لك سير خديتي الشباب، خديتي الغليظ وبغات تاخذ دوك الجريالات، معناتها انا باش غادي نعيش برا. شحال الساعة دابا؟ دابا تكون شي جوج، صحاب جوج خارجين من الخدمة، مع 8 العشية غنرجع عندك هنا. ما عنديش الساعة. سير. وفمك والسليط فمك اللي كيجي سير بالك. سير سير. ولا كان قد فمك قد دراعك. سير دابا ولادك شوف. يديروا لك هادشي اللي دير ليا. سير سير قدين تدان. سير. يا حياني يا حياني حياني اللي يثق في الولاد، حياني اللي يثق في الولاد، اللي بغى يولدهم وتعذب عليهم. تعلموا بشرايك الله. انتي مالك مامتي، مالك حالتك حاله، مالك مكعيه؟ حياني بنيتي، حياني بنيتي، قضى بيا حاجته خرجني برا نطلب، عطيني هاد الدري اقول لي. كيفاش خرجك برا طلبي؟ واش السيبه؟ خرج الطلب، خرج الطلب جيبي ليا، عطيني هذا هادشي دير لي زيف ويقول لي طلبي بيه جيبي لي الفلوس. يا ويلي سطا هذاك ولدك والله تسطا وخرج لي العقل، عطيك مونيكا قال لك طلبي بيها. ومرتو عطياني الجفاف والشكراطه تقول لي جفي جفي وسير شغل غسل الماعن بالكوزينه. ما يمشي درتيها بيدك ما دار لك. تعبيري ما دار لي حتى شي واحد. صافي بردي بردي بردي، سير بركي انا نعمر لك واحد الكاس ساعتي باللويزه وغنجي دابا عندك، صبري. صهيب وصهيب صهيب، نوض نوض، بغيت نبحك نوض. مالك ثاني؟ ناعس هادي، ناعس وقت النعاس دابا، العصر فات، نوض. عرفتي شكون جا عندنا؟ شكون؟ جات عندي امي. امك؟ اه. مالها؟ جات عندي. علاش؟ عرفتي اش دار هذاك المسخوط؟ عطاه واحد المونيكا ودار لها ميكا ودار لها نزيف وقال لها راني بيت طالبه في العشية نجي نراسيطه من 8 العشية نجي نديك. ويلي. والله العظيم تيشد المسخوط اش دار لها؟ عبر عليها. كيفاش عبر عليها؟ واش كتسطع الوقت؟ عبر على سرها. تهضر شوية. انت كيفاش هضر شوية؟ واش انا عندي الخير انا؟ عندي دار العجزة شد انا التساع ولا نسيتي شنو دارت؟ ندمت صافي، اسكت اسكت غنسمعك، صافي اسكت. نوضي قول لها تشطيني التساع تخرجوا ولا خرجتي وياه بحال. لا ويلي لا. نسمع عطيني التساع مزيان تبارك الله. عندي انا خيرية انا ولا دار العجز تجيب عليا مشى كاتبه لي واحد الدار وجاي عندي انا تم مصيبة. حياني حياني على ولادي، حياني على ولادي، ستة واحد نص فيه الخير، الاخر خدا لي رزقي وجرى عليا للزنقه وزيدني نطلب نسيب. قال الله لا قعدتي عندي، هذا هو الدل، هذا هو الدل ديالي، هذا هو الدل ديالي. كون بقيت برزقي وداكشي حتى واحد ما ندسرو، حتى واحد ما نقول ليه شي حاجة، انا بقيت في محالي. ويلي يا ويلي على غدايتي يا ويلي. فين غادا؟ هذا بحالي. والله ما تمشي واخا نموت انا وياك على ريحي، والله تا بطلاقي والله لا مشيتي ريحي، والله تريحي تمشي. الله بنديع، الله بنديع. شوفي بلاصة ريحي صافي. بسم الله عليك، بسم الله عليك. شوفي والله ما نتخلى عليك، واخا انا نمشي نطلب عليك وما نخليكش الزنقة الدور. صافي حبيبتي، صافي مامتي، صافي. لقيت الخاتم واحد. لا حول، عافاك ويلا الحمد لله. بوس لها راسها وقول لها سمحي لي امي، مشي بوس لها يدها قول عافاك، ها انت بغيت تسامح معاك. صافي خالتي صافي. صافي الله يسامحك، ها انت. صافي صافي. نبيل هذا راه كان ناعس ما ديرش عليه. صافي خالتي. صافي ماشي كيما والو. ودابا صافي باش نتقلق منك. مشى هو يهزك بسنانو، راه كان ناعس فايق من النعاس، ما ديرش عليه. صافي الناس ديال مورا العصر. سكتي مورا العصر كان يحلم وما عرفتش مال، سكتي ما مشات حتى حاجة ما نوضي غتخاص. تقعدي، نوضي طيبي لامك هاتي وجيبي لها وصابي لها، جيبي لها الحلوى. سمعي. نوضي. سمعي راك من الزنقة. لا والله ما تخرجي الزنقة وخلعك نخرج معاك. خلاني عطيني. نوضي تقعدي. عطيني. نوضي تجيبي لخالتي. بوني. صافي خالتي، شوفي وديري ديك الكيكه الزوينه. صافي خالتي، صافي خالتي، صافي صافي. دابا ربي يخلصو، دابا ربي يخلصو ويخرج فيه هادشي. يعني ما غاديش نلوحوك، ما غاديش نلوحوك خالتي. صافي وليدي صافي. اختي على اليدين ويلي شحال بيضين. اختي اختي الصبيعات، شو الصبيعات، شو اليدين، شو اليدين شحال بيضين. ويلي على البنات، ويلي على البنات، وا فاطمة الزهراء، او بابا جا، او بابا جا، والزين ديالي، شوفي جبت لها. ومي علاش جبت ليها؟ هي باغية دير داكشي. وجدت لها اللعاب من دابا. وغادي راه غادي تغمق بما تجيبها هنا، هادشي غيخز. ياك؟ الله يهديك. صافي نخليوها حنا هذيك، نجمعوها ونخليوها. شو من اللي جا حدا باباك؟ سكتات. شوف من اللي جا حدا بابا، سكتات. شحال زوينين. او بنتي الزوينه، شوفي انا ما كرهتش بنتي ندخلها في contact training باش ملي تكبر ان شاء الله تولي شي بطلة كبيرة وتحيدنا من هاد الشيء كامل ونولي لاباس علينا، تولي الفلوس تتلاوع علينا. بعد لي من بنتي شي حاجة زوينة ديال البنات. شنو باغا ديري انت؟ شنو باغا؟ بغيتي تقرا وتكمل قرايتها وتولي شي طبيبه ولا شي محاميه. الله اكبر. مالك؟ وعلاش لا؟ موح الزين ديالي الغزاله، شوف الزين كي ولاد الزين. oui اختي. ها انا مع التبوكيصه خليت تشبه ليا. عوينات زريقين ولا خضرين ولا شنو؟ ما فهمتش. خالتي نوضي يا خالتي، انا نديك للسبيطار، نديك عند واحد الطبيب ناضي واعر، احسن من الطبيب ديال اللي كان شحال هادي. لا بغيت ما بقى عندي جيت للطبيب، حاسه بغموك ومدربي. وما غديكش خالتي، انا ما غتمشيش على رجليك ولا غتمشي، غتجي الطوموبيل تهزك من هنا. لا وليدي لا. غادي الطوموبيل تصاحبو ويديه. لا وليدي انا فرشاك بالرضا ومغطيك. مالي معاك مشيت غير جاي يهزوها بالبايص من هنا. لا وليدي انا قلت لك فرشاك بالرضا ومغطيك بالرضا، وليداتك كيخرجوا مرضيين. خليني نوصيك عليها وليدي، وتهلا في مريم وتهلا في راسك، هي تهلا فيك وانت تهلا فيها. انا حاسه براسي ماشي هي هذيك، انا ولات الاولاد وما لقيتش فيهم الخير على الخير اللي لقيت فيك نتايا. ولدي لاحني للزنقه، صافي. لاحني للزنقه، وليت نطلب ونجيب ليه تكرفست عليا. انا قلت لك فرشك برده وغطيك برده. خالتي ما تقوليش هكا، انت راك بمثابة امي الله يرحمها اللي مشات وخلاتني صغير. خالتي انوضي نديوك للطبيبه خالتي. صافي وليدي، انا حاسه بغم طالعه ليا من قلبي. اطباء وليدي غيبقى يدير لكم فلوسكم، انا صافي قربت ساعتي. لا المهم انت ما تقوليش بحالكم برا عليكم، امشي راه انت اللي عندي، راه ما عندي حتى واحد من غيركم. انت عافاك من نوضي نمشي معنا للطبيب، عافاك امي. امين. مسامحة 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 وليدي مسامحة وليدي. خالتي. صافي بارك عليك من الهضرة، عافاك. غادي دين كيما داروا كيما دار ليا غيديروا لي ولادو. صافي نسي خالتي، انا ولدك، انا فيا كلشي. ما يلقى من يطلب سماحة. عافاك خالتي. صافي خالتي. عافاك. صافي حبيبتي صافي. خالتي، خالتي. آه. خالتي. ما تقولش لي امي ماتت. خالتي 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 ولا خالتي ولا خالتي، نوضي عافاك، نوضي نوضي عافاك خالتي. انا ما نوضي خالتي، انا خالتي نوضي. عليكم حبايبي. نتفكر ضحكة نار العيد، طيح الدمع ويبدا جرح جديد. نتفكر ضحكة نار العيد، طيح الدمع ويبدا جرح جديد. الوالدة الوالدة كنتي درع اليمن، هميني من اشكي اليمن. كنتي درع اليمن، هميني من اشكي اليمن. الوالدة الوالدة. فين الزين ديالي؟ بخير، كلشي مزيان. توحشتك. انا توحشتك الصراحه. فين غابره علينا ومبقيتي كتسولي ما والو؟ راه كندوي ديما في التليفون. المهم راك عارف راه ال centre والدار قليل فين كنلقى شي وقيته كنقول لك جي عندي. كي غادا هادشي بعدا غادا مزيان مع داركم؟ بخير الحمد لله. شتك ما كاينش بحال ما عجبكش حال، كتفتش في الهضرة ما فهمتش، كاينه شي حاجة؟ كاين واحد الخبر. شنو هو هاد الخبر هذا؟ الله يسمعنا خبر الخير. الصراحة حمزة ما عرفتش من غنبدا لك، مخلوعه وخايفة منك اش خافي مني؟ ها هضري هضري، ها قولي اش كاين، قولي اش كاين. انا حمزة الصراحة ديال كاملة اللي كنت غابره عليك فيهم كنت عاطيه غير النعاس والردان، واي ريحه كنشمها كتجيني خايب. فاش نضرت test لقيت راسي حامل. حامله؟ ياك فاطمة الزهراء ديما كنقول لك شربي الفانيد. راني كنشربو حمزة، نقدر نكون شي نهار نسيتو. انا فاطمة الزهراء باش نقول لك غنسيد تجي تسكني معنا في الدار، راكي عارفه الدار عامرة، عندي ربعه الخوت جوج خواشات، راه ما عندي كي ندير نزيدك معنا شي نشير، ها باش نقول لك. ولا كان هذا هو المشكل ما تخممش، وغادي تسكن معنا في دارنا. كون معاكم انت واش مسطيه فاطمة الزهراء ولا شنو؟ انت عارفاني انا نفسي كي دايرة، ما كنبغيش نسكن انا مع بنادم، ها باش نقول لك انا سيدي القضية نجي نسكن معاك ولا شي حاجة. الا كانت غير من هاد الناحية حمزة كون هاني غير ارتاح. انا دابا غنهبط نعطيك العقار، عندك الشيباني لتحت كتبوا لي الدار كاملة، ديك الساعة نعطيها لك، غير بقى لي انت بخاطرك. اي ها انت مشيتي قلتيها ليهم ولا ما وافقوش؟ شنو هي ما وافقوش؟ شوف راه تشرب ربي وداكشي اللي كتعرف عليا راه نطبقوا عليهم، راه ما كاينش المشكل، راه غيبغيو بزز ولا بالخاطر. عارفك حبي، عارفك تقدري نريد راه حبك سطاني فرفر. يلا نخليك انا يلا مشيت. خير ان شاء الله، الله يخليك ليا حبي. اول حاجة قلت لنا شي حاجة نتفرجوا فيه حطيتيه نشوفوا. ايوا الحاج رجعوا عليها تسنى الدريات هادشي تسنى. ايوا راه بطات بزاف. ايوا بقى تسنى راه من الماما في البيت. وهي باقا صغيرة وانا باقي قاعد نتسنى على الماكلة انا. الله ربي السلامة، اش هادشي؟ مالك بنتي؟ مالك بنيت على هاد الدخلة هادي قفزتيني وما حتى القلب ولا عندي ضعيف. ايوا بنيتي تهرسي باقي باك عنده شي صحة وعاود يصاوب ولا يشري. قادين الطابله بالك مقصرين ليا ما وانا عليكمش. كنتسناو كانت كتشوفي بعينك. لا باينة كتسناوني. ما شربنا حتى حاجة، انت كيسان باقي نقيم. طيب لا بيا راه باينة كتسناوني. لا واه بنيتي لا واه نتسناوك تجي نتسناوك. سمعوني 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 بعدا قبل ما نقلب عليكم هادشي، سمعوني دوب بشوية نتحاوروا. ياك دير بيننا هادشي. الله يا بنيتي شاد الهضرة شاد قلة الترابي، انا ما ربيتكش بحال هذاك الشيبانيه سكتي وسمعيني. احترم يا مو كيفاش ماشي باني ولدهم وربيهم وكبرهم. وحده من جوج، يا اما غادي نسمعوا هضرتي واي حاجة قلتها تقولوا اه، ولا غتشوفوا معايا للاخر. بنيتي بشوية، واش هذه هي القراية اللي قريتك وصرفت عليك حتى وليتي قد هكا، وليتي تعايري فينا وتغوتي علينا؟ يا بنيتي لا وهذه ماشي التربية اللي تربيتي انا. بنيتي ربيتك مزيان وكبرتك وقريتك باش توقفي معانا وتعاونينا وتكوني قوطه، وهادشي كله خرج منك يا بنيتي. لا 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 ماشي بنتي، انتي ماشي بنتي. وراه بصحنيش وقال انا ماشي بنتكم، حيت كون كنت بنتكم كون راكم دايرين لي قيمة في الدار، ولكن نتوما الشيطان انا على تمنوا الشيطان. عليا داكشي اللي داز الصغار. فين عمري تمنيتك وليدي اللي بغيتيها بنيتي كنعطيها لك وكنعطيك بالزين. اسمعي الحاج بلاتي الحاج، شو يا بنتي شي انا راني خسرت عليك دم جوفي، انا بعت عليك ذهبي، بعت عليك شلا ما يتباع. كنت عارفه داكشي اللي درت عليك وكنت عارفه شنو دوزت على عدوزتي وعلى عائلتي وعلى كاع الناس اللي عرفتهم في حياتي باش نربيك ونكبرك وتولي قد هكا وتجي تدوري فيا وتهضري معايا بحال ما هكا بنتي. شوف الدموع، شوف الدموع هما بركو كيدمعوا. دابا سمعوني كنتش معاكم الهضرة بزاف. دابا اش بغيتي يا بنيتي، اش بغيتي دابا؟ ملي وليت الكتاب طلقينا. قد هكا وتغوتي علينا، قولي اش بغيتي. هاد الدار من عرش الزيت كاملة غتولي ديالي. وبنيتي انا بحال ديالك. بلاتي الحاج انا بغيتها بالوراق ديالي ماشي بالفم. وبنتي راه الدار راه دارك، شكون قلعها لك؟ راه حنا دريم. ضياف عندك، راه حنا ضياف عندك. مالك يا بنتي مالك؟ ما كي كبرتي كرشك ووليتي بحال ما هكا مالك؟ حتى حاجة ما ديالي امي في الدار. انا قلبت على راسي وعرفت باللي نهار غتموتوا غيجيو خوات هاد الجحمومه الشارف غيورثوا فيا وغيديو ليا كلشي. لا واه بنيتي لا واه، عمتك راه ما تطمعش فيك، وانتي دريه راه تهلا فيك. لا واه بنيتي لا واه بنيتي تدخلي راسك هاد الوسواس وتعمري راسك بهاد الخاويات، هادشي راه ما منه والو. راه عمتك ميسر على الله ومسهل عليها وزايدها بخير، ما طامعه لا فيك لا فيا لا في باك. قولي عاود ولا مش طالعه جبل، قولي عاود ولا اجي نشربي قهوة اجي. ما انت يا اختي انا هادشي ما عنده منين يدوز ليا. الله يهديك ابني. ها انت قلتيها، عمتي ميسرة لها. انا ما فهمتش نتوما كيفاش خرجتوا من زلاط وما عندكم والو. راه فلوسنا كاع خسرنا عليك في المدارس ديالك باش تولي في هذا المستوى. انا قلت لك راك كتمنى عليا وراك باقي داوي وباقي زاد فيه، ما عرفتش شنو باغي ندير لك هاد النهار. لا يا بنيتي الله ملي خرجتي بهاد الهضرة، لا يا بنيتي الله ملي خرجتي بهاد الهضرة. الله يلا سمعوني، الدري اللي انا معاه انا حامله. الله. شنو هو؟ حامله منه مسخوط الوالدين، كيفاش حامله منه؟ هذه هي التربية ياك. هادي تربيتي يا بنتي. شوفي الشيباني ديال راجلك شنو دار. هذاك راه باك، هذاك راه باك ماشي الشيباني. تربيتي فيك. دابا الدار ديالي اهلا اهلا. حاج وبنيتي راه قلت لك كلشي ديالك. انا حامله، خاصني نضمن مستقبل ولدي وراجلي. صافي بنيتي، ما عندي ما نديرو، ما عندي ما نقول لك. صافي بنيتي صافي، كلشي ديالك، انا نكتب كلشي لك. ديالك. وهاد المرة انت دو مع هاد الشيباني بعد مني. الشيطان ياك. شوفي التربية في وصلت، يا ربي. شوفي وزيد عليها يديها. يا ربي على بنتي الله. سخط عليها، ما رسختش عليها، هي الوحيدة اللي عندي. حاج لا، انت ديتي السخطه، شنو ديتها هي ولا تقولها لينا؟ عرفتي الحاجة عرفتي فاش كيفكرني هذا الشيء؟ اش كيفكرك الحاج؟ عرفتي شنو راسو؟ شتو درقي. شتو شتو غتريحينا اللي غادي يعطيك درهم واللي يعطيك 20 درهم. بغيت نديك دابا لعند الطبيب. والطبيب قال لك خاصك ما تخرجي من الدار تسيني واحد الوراق. الطبيب قال لك خاصك تسيني واحد الوراق حيت انا ما بغيناش ندوك للسبيطار ديال المخزن. بغينا نديو clinique وتجي l'ambulance تهزك من قدام باب الدار. يلا حاولي كابري على راسك وتقعدي شوية باش تسيني لينا. شوفي زمي فمك، ما تبقايش تقولي لي ولادي ولا تجبدي لي ولادي، ولادي ما توصليهمش، ولادي انا غنربيهم، ولادي غنقد بهم، ماشي بحالك انتيا عمر عليا الدار الخاوي. الحاج عرفتك شنو بغيتي تقول، رجعت فيك السن تاع 20 عام. يا فهمتك. هو الفرق ما بين هنا الوقت ولي داك الوقت، هي حنا اللي درناها لامك ودابا لا ما كاين حتى فرق. راه قال لك كما تودين تودان. اييه. دابا واش كي غنديرو واخا نحفر على قبرهم نجبد لها راسها نبوسها نقول لها سمحي ليا وما حال ربي يسمح ليا. طمع طاعون، طمعنا ودرنا وغضبنا الله وخدينا سخط الوالدين وداك الشيء اللي درناه ليها هي تزلزلت البارح. يا ربي تسمح لي داكشي اللي كنديرو، يا ربي تغفر لينا يا رب. الله يا رب، الله يا رب. صافي دابا صافي جمعي هادشي مع دومينيدوس، مع دومينيدوس. الله يا رب. اشراك باغيين فوق هاد الشي، يا كتر من هاك ما كاش. انتي ما كاين لا زماني لا والو، زمانك راه طالع ليه الدم ومغيار ديال بصح. ومالك؟ واش نقول لك، راه راحتي ما بقيتش كناخذها في هاد الدار هادي، باش نقول لك. دارك وما كتاخدش فيها راحتك؟ اي داري وما كناخذش فيها راحتي. وكيفاش؟ ما فهمتش. واش انتي واش امك لاصقه ليا هنايا الشيباني ديال باك في البيت الاخرى؟ واش انا ما نريح معاك، ما نضحك معاك، ما نلعب معاك، ما نديرو والو؟ راه العدارس ما بغاوش يدخلوا سوق راسهم، حرشتهم وقلت لهم بركوا الارض وراه ما كيخافوش. تيخافوا ولا ما يخافوش، انا راحتي ما بقيتش كنلقى معاهم في الدار بنت الناس. واصبر دابا حمزة راه ما عندنا ما نديرو، ولكن شوف ارتاح، انا دابا غنحل الباب ونخرج عندهم غنتفرقع عليهم غنوريهم الاخر عاوتاني. انت ملي تحلي الباب راه انا لا نخرج، يا انا يا هما في هاد الدار هادي. واش انا ما بقيتش كناخذ راحتي؟ او راه انا كنبغي نبقى لابس pièce ماطي، نبقى مريح واخد راحتي في بيتي، ما نبقى مريح مع مرتي. واش انا وياك ما نديرو عشا رومانسي، ما نريحو بجوج، ما نضحكو بجوج؟ بزاف هادشي والله حتى بزاف. يلا وما تعصبش، شوف صافي انت بوحدك اللي غتبقى في الدار، صافي قلت لك الاخر، صافي نمشي دابا. سيري سيري. ماشيش معايا؟ نمشيو بجوج. يلا نمشي. يلا نمشي. يلا ندخلوا عليهم. وين الحاجة؟ ها الحاج. هاد السميده غنديري اليوم اش غنجيب لك؟ والحاج والله يهديك الحاج ما عارفش غتجيب كيلو ونص، راه كاين معنا راجل بنت. هاي الميتين ها ما دايرين كيتحرشوا عليا الشيوم. لا واه وليدي راه دابا غندير كيفاش لكم ما نتحرشوا عليكم؟ كتحرشوا لي على الباكالاو ديالي ولا كيفاش ال plan؟ انا بغينا نديروها كسكسو بسباب كسكسو هو اللي غنديرو في كناستكم ان شاء الله وغناكلو. غنغمق به مزيان. يهديك، هادشي اللي كديري فيا راه غيعذبك عليا الله، احترمينا شوية. لا وليدي، لا وليدي، انت راك فوق راسنا من الليل. انا كنبغي تبوحط عليه وما قالش ليه مسكين، ما كتخليه يدير حتى حاجة في الدار. تبوحط عليه قدامي مزيان. انت تاقي الله، راه امك راه كبيرة شوية، تاقي ندوش الله. معاك داك الشيباني زم. ياك يا بنتي. كندوي معاه الشارفه، انت دا في راسك. بنيتي، اش هاد الاسلوب كتهضري به؟ واش غنقول لك، بقيتي الجهد تقاد بنيتي. وانت شو شو شو، انت واخا يكون عندك الجهد ديال ابليس، راه عنقك نقطعو لك وتحط يدك على مرتي. واه وليدي لا واه، واش تميد يدك على الحاج قد باك؟ وليدي لا واه، وليدي لا واه. سكتي سكتي ديك الشيبانيه، سكتي. باغي نتحملوا لي على الزوج ديالي ياه. لا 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 بني. لا راني عايقه بكم مزيان، انا عمري كامل وانا عايشه معاكم بالعذاب، هذاك العذاب اللي باغي ندوزو عليه انا عايش منه، سمعتيني؟ العذاب واش حنا خسرنا عليك شوية يا بنيتي؟ يا بنيتي كتمر ليا. عاوتاني نفس الهضرة، عاوتاني كتمني عليا، ما غادي تحسي حالك خالص. وزيد انت مرتك غتبعها على برا، زيد تبع مرتك، زيد وزيد تبع مرتك. والدار هادي ما تبقاش تعتبوها مازال، خلي داك الباب، تبع مرتك انت. هادي راه دابا ودابا تهنينا منهم، ودابا عاد نعيشوا حياتنا انا وياك. شرا شنو نقول لك، شرا الاخر. مشي. باقي الباب. كوري مقاطع. الدار هادي ما يبقاوش يعتبوها مازال. تخاف شي نمشي. شنو نديرو؟ فين غنمشيو الحاج؟ واش نقول لك، حنا كنخلصوا داك الشيء القديم. امي الله يرحمها هادو ما خرجوا في عندنا، غادي نمشيو دار العجزة هي اللي غتقبل علينا ولا الزنقة، تتنعسي في قنت ولا نعسي في قنت. يلا لا يخرجوا. واش نقول لك بنيتي، ما نسخطش عليك واخا هكاك، ما نسخطش عليك. حنا كنخلصوا في السخط ديالك الحاج. لا. نوضي، هذاك الشيء درتوها بوحدي. نوضي نوضي نوضي.